مشاهدي قناة نسمة، مرحبا بكم مرة أخرى في هذه التغطية الخاصة اللي انطلقت من 11 متاع الصباح واللي باش تستمر مع بداية كل ساعة طوال اليوم إلى حدود النشرة الرئيسية متاع 8 غير ربع على نسمة. تغطية خاصة بمرور عام على انتخابات المجلس الوطني التأسيسي واللي نستضيف خلالها العديد من الضيوف ونستقبل مراسلات خارجية من صحفيين الموجودين بالجهات. ونبدأ مع المنستير وزميلتنا ملاك اليزيد موجود غاديكا. ملاك مرحبا بك، وشنو جديد عندك؟ مرحبا بك عربية، مرحبا بمشاهدي قناة نسمة الكل. احنا مازلنا في الساحل وتحديدا توا تنقلنا للمنستير في تغطيتنا اليوم في ذكرى احتفالاتنا بالذكرى الأولى لانتخابات 23 أكتوبر. أكيد كنا تابعنا قبيلة في نقل مباشر الوقفة الاحتجاجية اللي انتظمت أمام اتحاد الشغل بسوسة، لكن ما يفوتناش أنه لاحظنا اليوم حركة النهضة، توقعنا أنه في سوسة أو في المنستير أو في المناطق الساحلية ككل باش تقوم بتحرك احتفالي اليوم بذكرى أولى انتخابات شرعية جعلتها على رأس السلطة وتكون ضمن الترويكا. معنا السيد زهير المعلم عربية اللي هو المسؤول عن العمل السياسي والعلاقة مع الأحزاب بالمكتب الجهوي لحركة النهضة بسوسة، باش يحكي لنا علاش غابت اليوم حركة النهضة من شوارع سوسة. وأكيد عنا ضيف آخر إن شاء الله يلتحق بنا من بعد. سي زهير، كنا نتوقعوا اللي انتم اليوم باش تحتفلوا بأولى ذكرى انتخابات شرعية في تونس بعد الثورة اللي مكنتكم من الصعود للسلطة، لكن مرعنا اللي ما كنتوش حاضرين في المشهد السياسي اليوم. شكرا على هذه الفرصة. في الحقيقة نحب نوضح أولا أنه حدث 23 أكتوبر حدث مهم في تاريخ البلاد. أولا هو الذكرى الأولى لانتخابات شفافة وديمقراطية شهد بها الداخل والخارج. ثانيا نحن في حزب حركة النهضة في ولاية سوسة كنا قد برمجنا جملة من التحركات امتدت على طيلة أسبوع وتتواصل إلى نهاية شهر أكتوبر، وكان من أبرزها الاجتماع المشترك الذي قمنا نسقنا مع أحزاب الائتلاف، حزب المؤتمر وحزب التكتل، وكان اجتماع جماهيري عقد بساحة الميناء بمدينة سوسة يوم 20 أكتوبر السبت المنقضي. هذا الاجتماع كان ضخم بأتم معنى الكلمة وضم أكثر من 7000 مواطن، وحضر فيه وزيرة المرأة والطفولة السيدة سيهان بادي، كما حضر السيد سمير ديلو، وكانت فرصة حقيقية فعلا للحديث مع الناس وطرح الإشكال. نحن لا أقول غياب مظاهر الاحتفال، وإنما أؤكد أن هذه مناسبة للحديث مع المواطن، وهذه مناسبة لتعميق الانتقال الديمقراطي، هذه مناسبة فعلية وحقيقية حتى نبين أن ما تم في تونس أمر جلل. ما تم في تونس هو انتقلنا وبسلاسة من الدكتاتورية ومن الاستبداد إلى التداول السلمي على السلطة إلى الديمقراطية. هذا ما تم فعلا. فكانت تحركات في 16 معتمدية واجتماعات وتظاهرات ثقافية، ومنها الأغنية والمسرح وغيرها في فضاءات عمومية. قلت توج ذلك باجتماع جماهيري يوم 20 أكتوبر وسيتواصل النشاط. سي زهير، اليوم عرفنا اللي اتحاد الشغل قام بتنظيم وقفة احتجاجية أمام مقره بالمكتب الجهوي بسوسة، وحسب معناها المسؤولين بالاتحاد قالوا لنا اللي تم دعوة كل منظمات المجتمع المدني وكل الأحزاب السياسية. هل أنه تمت دعوتكم اليوم الوقفة الاحتجاجية هذه وإلا لا؟ هي تنجم تقول مش بالضرورة وقفة احتجاجية، كانت يعني تظاهرة نظمها الاتحاد يحب معناها حساسية المرحلة السياسية اليوم. علاش ما لقيناكمش اليوم في الوقفة هذه؟ أولا نحن نشارك الأحزاب السياسية والجمعيات والمنظمات انشغالها بحساسية الوضع الحالي بعد سنة من تجربة الديمقراطية، ومشاركتنا لهذه الأحزاب كانت في إطار التشارك دائما وكان في إطار التحاور. نحن في سوسة نحتفظ بعلاقات طيبة مع الاتحاد العام التونسي للشغل ومع باقي الأحزاب السياسية، ولنا تقاليد للحوار المشترك ولنا تقاليد للالتقاء. وغيابنا عن تظاهرة اليوم في نهاية الأمر
ببساطة كنا نشارك إخوتنا في هذه النقطة بالذات. اليوم يوم عمل ونحن في نهاية الأمر كان النشاط أثناء ساعات العمل، وبذلك كنا لا نرى معناها مصلحة في إقامة هكذا تحركات أثناء ساعات العمل. هذا هو السبب لا أكثر ولا أقل. واضح. شكرا لك سي زهير المعلم المسؤول عن العمل السياسي والعلاقة مع الأحزاب. ملك شكرا لك ملك اليزيد مباشرة من المنستير. الوقت داهمنا وأكيد نرجع لك بأكثر تفاصيل في وقت لاحق. شكرا لك مرة أخرى ملك اليزيد مباشرة من المنستير. ونرجع مع ضيوفنا وتلتحق بنا في البلاتو الأنسة سماحة كريشح نائبة رئيس جمعية صوتي والمختبر الديمقراطي. مرحبا بك سماح. سماح، عام على انتخابات المجلس الوطني التأسيسي، كيفاش تقيم أعمال المجلس الوطني اليوم؟ والله أنا ما نجمش نقيم عمل المجلس مادام ما عنديش المسادة في يدي، أما اللي نعرفه اللي تونس تعديت بعدة مراحل وخاصة عدة أزمات، يعني ما يجب يفسر ذلك يا بوكو داماتوريزم بوليتيك، وحتى حد ما هو مستانس بالديمقراطيه، حتى حد ما هو مستانس بالعمل السياسي. اما لا موندغ دي شوز اللي لازم يكون فما شفافيه نتاع عمل المجلس بارابور للشعب، بارابور المؤسسات المجتمع المدني. سماحه، انتم كجمعيه صوتي وفي متابعتكم أكيد كانت عندكم متابعة خاصة لأعمال المجلس التأسيسي على الأقل مع العباد، في مصافحة للناس اللي تبع في الأعمال هذية. كيفاش التقييم مش شخصي، تقييم كجمعية كيفاش يتم اليوم؟ التقييم كجمعية يعني احنا بوغ 23 أكتوبر عملنا عمل ميداني. فما كانت اكيب خرجت للتيران، مشيت قاسرين قفصة سيدي بوزيد رقيب باش تعمل سونداج سور لو تيران باش تعرف راي العباد في نهار 23 اكتوبر شنو تقييمهم للوضعيه. المشكله اللي حتى واحد ما هو فرحان بالوضع، وحتى واحد ما حس روحه ايبانوي ولا تونس ماشيه في ثنيه باهيه. يعني ماهيش تقييمي انا ولا تقييم الجمعيه، هذا تقييم العباد. يعني وصلوا الفريق اللي كان يخدم على التيران يمشي للعباد، امان قولوا لنا راكم فرحانين، امان قولوا لنا راكم اعطونا حاجات لي بوان بوزيتيف اللي موجودين. يمكن المناطق هذوكم سخان وعبيد ثايره على الوضع وكل ما يعني هذاك هو اللي ريناه. ما حسب رايك هل هذا ما يبرر اليوم انه الاحتفال اقتصر على الترويكا داخل المجلس الوطني التاسيسي مع مقاطعه المعارضه لهذا الاحتفال؟ تقريبا القاعه كانت فارغه. هل هذا تفسير ما حدث اليوم؟ اكد اللي فما زوز تونس، يعني يا دو تونيزي، تونس اللي في الترويكا اللي تقول ديكونيكتي من الوضع العام، وتونس المعارضه وبرشا اغلبيه الشعب. يعني كيفاش نحتفلوا احنا؟ يعني تخيل واحد يحتفل بالباك ومازال ما نجحش في الباك. كيفاش نحتفلوا وما عندناش دستور؟ كيفاش نحتفلوا وراجل ميت في تطاوين؟ كيفاش نحتفلوا و20,000 حاجه تبكي في البلاد؟ يعني سماح، باش نرجع معك شويه للناس اللي صافحتوهم في تقييمكم الميداني لمدى رضاهم عن المجلس الوطني التاسيسي وعن اعماله. شنو هي الاسباب اللي خلت العباد تقول اللي احنا ماناش فرحانين؟ شنو هي الاسباب اللي سمعتوها انتم في مصافحتكم الميدانيه؟ الناس ما عندهمش صبر، وكان المجلس التاسيسي خذا روتار باش يعطي نتائج نتاع العمل نتاعو. كان لازم يكون شفاف، وكان لازم يكون متفاعل مع اللي صاير في البلدان، وكان لازم يمشي يصافح هو بيدو الشعب ويهديهم، مش انا نخدموا اما شنو يخدموا. فهمت؟ يعني كان لازم يفسروا لهم يعني اقل حاجه، وكان او ميم طون تصير حاجات نتاع تنميه، حاجات باش العباد يحسوا روحهم سافا، يعني مازالوا ينجموا يعيشوا في تونس. شنو رايك انت؟ هل من المعقول اليوم باش نحكيوا على احتفال واهداف الثوره افكتيفمون ما تحققتش الاهداف والانتظارات اللي استنى فيها الشعب من تنميه، من تشغيل، من ملف جرحى وشهداء الثوره وغيره، واليوم نحكيوا على احتفال؟ ما رايك في هذا؟ ما نجموش نحتفلوا، يعني سي فريمون ديزولي، ما شرعيه اي انتخابات نزيهه وشفافه اي، ما مش احتفال. فهمت؟ دونك شنو ناقصنا للاحتفال؟ ناقصنا اللي الشعب يكون فرحان، الشعب يحتفل، مش ترويكا بركة تحتفل.
سماح كريشح، نحب نسألك هل يمكن الحديث عن نهاية شرعية، حسب رأيك هل يمكن الحديث عن نهاية شرعية المجلس الوطني التأسيسي اليوم؟ وإذا كان حقا يمكن الحديث عن نهاية هذه الشرعية وكان مشى المجلس التأسيسي، حسب رأيك شنو باش نعملوا في الدستور؟ هو حسب القانون والرايد الرسمي اليوم توفى الشرعية، أما ما نجموش نخليو البلاد في أزمة وفي فراغ سياسي. اما او ميم طون لازم نعطيو فيزيون كلير للعباد، ولازم اون سو فيكس دي جالون دي اوبجيكتيف تمديد في الفتره، اما الى متى، شنو ما الوعود اللي باش يلتزموا بهم، شنو ما يعني حاجات كونكريت واضحه ملموسه، اهداف ملموسه، دي زاكسيون ملموسه، خاطر هذيك اللي ناقص تونس الكل، النظره الاستراتيجيه لكل شيء، ما فماش نظره لقدام. نمشيو توا الى امام المجلس الوطني التاسيسي وين فما دو بارتي، ناس قاعده تساند في الحكومه وناس قاعده تقولها طالبها بالرحيل وتتحدث عن نهايه الشرعيه. ونمشيو الى مفيده الماجري من امام المجلس. نعم، نحن موجودين تويكا في ساحه باردو، يعني تحديدا امام المجلس الوطني التاسيسي، وين فما احتفالات، اجواء احتفاليه منظمتها الرابطه الوطنيه لحمايه الثوره. يعني كما قاعدين نشوفوا عربيه، هناك تجمع كبير للمواطنين أعضاء الرابطة الوطنية لحماية الثورة، يناديوا كذلك بالحرية والديمقراطية ومواصلة الحكومة الانتقالية لمسارها الانتقالي. هناك إلى جانب الشعارات المرفوعة يعني من الرابطة الوطنية لحماية الثورة، قاعدين نشاهدوا في علامات حركة النهضة، كما كذلك علامات تونس مرفوعة. ولكن نحب نقولوا أنه في اللحظة هذه بالذات التحق عامر العريض نائب بالمجلس الوطني التأسيسي بهذا الحشد من المواطنين. معناتها هذا التجمع قاعد توا يلقي في كلمة معناتها للأسف مانيش قاعدين نسمعوا فيه، ولكن نجم نوافيكم باهم ما قالوا توا. يعني اهم شعارات كما كنت نقول قاعدين من بينها معناها نريد اعلام حر مش اعلام خلط. ربما هناك بعض التعابير يعني المنافيه للاخلاق في هذه الشعارات. والمزيد التفاصيل حول هذا الموضوع وحول هذه الشعارات المرفوعه الى جانب سي محمد معالج رئيس الرابطه الوطنيه لحمايه الثوره. سي محمد مرحبا بك. شكرا، بارك الله فيك على الاستضافه. نعم سي محمد، بدء ذي بدء، يعني تو كنت نحكي على شعارات المرفوعه، هناك شعارات منافيه للاخلاق يعني. بارك الله فيك. بادئ ذي بدء انه هي هذه فعاليات احتفاليه، فعاليات شعبيه، الرابطه مشاركه فيها، مجالس حمايه الثوره مشاركه فيها، الفروع الجهويه المحليه نتاعنا الحت علينا باش تشارك وباش تحب تعبر، وقالت اللي هي ما زالت ما فرحتش بالثوره تحب تفرح. انا كنت ننتظر أن الشعب التونسي يتوحد كما نعم سي عامر، احنا جايين هالحكايه هذه، ولكن اعطيني ربما هناك شعارات منافيه للاخلاق تماما، يعني هناك مس من اللذات البشريه لبعض الاشخاص مع رؤساء الاحزاب. انا على كل في ما هي شعارات مكتوبه وما انا نصدقك، لكن ما شفت حتى شعارات اللي هي منافيه للاخلاق على الاقل اللي شفتها انا، والشعارات المكتوبه. وعلى كل احنا يعني تصديقا يعني سمح لي فقط معناتها هناك شعارات حتى معناتها شعارات مردده معناتها على الافواه. هناك شكون يندد بحركه نداء تونس بالباجي قائد السبسي، فما معناتها كلام معناتها اقل ما يقال عنه انه منافي للاخلاق. اعطينا هل انه الشعارات هذه نابعه من اعضاء او ابناء الرابطه الوطنيه لحمايه الثوره، او ان معناتها التجمع هذايا هناك اعضاء اخرى موجودين في التجمع هذا؟ انا قلت لك واكدت انه هذا حراك شعبي، وهذه فعاليه شعبيه، احنا نتحمل مسؤوليه الشعارات اللي نرفعوها. في حراك شعبي لابد وان في بعض الاحيان بتصرفات فرديه وغيرها تصدر بعض الشعارات، ما الشعار المركزي لهذا التحرك هو انه يريد ان يحتفل، ولكن في نفس الوقت يقول الرساله واضحه انه الاحتفال ب 23 اكتوبر ومواصله الثوره ومواصله مسيره الثوره لا يتم إلا بالتصدي وبمنع الوجوه التجمعية السابقة بمنع أعداء الثورة من الرجوع إلى الساحة السياسية، لأنه هذا لا يمكن الثورة من أن تستمر ولا يمكن الثورة من أن تحقق أهدافها. هذا هو في إطار هذايا تحط الشعارات اللي سمعتها من قبيل معناها يسقط حزب الدستور، يسقط جلد الشعب، لا حرية، لا رجوع لعصابة المخلوع إلى آخره، لأنه فعلا هذه هي الشعارات التي رفعها الشعب التونسي من قبل من 17 ديسمبر و14 جانفي. نعم الشعارات هذه رفعها الشعب التونسي يعني من قبل 14 جانفي كما قلت انت سي محمد، ولكن اليوم الشعب التونسي ينتظر في جني ثمار ثوره تونس معناتها واهداف الثوره اللي كنت تحدثت عليها واللي انتم قاعدين تحميوا فيها تويكا معناها. هل انه اليوم تعتقد وانه وصلنا الى حد معناها الى مستوى مرموق من تحقيق اهداف الثوره؟
الثورة لا زالت مستمرة، هذه لا ريزون داتر نتاع حماية الثورة. الثورة لم تستكمل أهدافها. الثورة الآن تعاني من التفاف أعداء الثورة واللي متحالفين معهم. لم تكتمل الثورة ولذلك نحن هنا. لكن نقول أول ثمار الثورة أننا نحن اليوم قاعدين نتكلموا بكل حرية. أولى ثمار الثورة أنكم ترون زوز احتجاجات معناها متناقضة تماما، الزوز موجودين، الزوز يعبروا رايهم. هذه هي صورة تونس الجديدة التي نريد. نعم احنا باش نمشيو للطرف الاخر نتاع الاحتجاجات سي محمد، ولكن هناك عديد الاحزاب المعارضة خليني نقول اللي تنادي بحل الحركة الرابطة الوطنية لحماية الثورة، يعني تعليقكم على مثل هذه المطالب؟ هذا الطلب اولا يجب ان نتثبت من اين يصدر. هو يصدر اساسا من بعض اعداء الثورة او معظم اعداء الثورة والذين تحالفوا معهم. إذا كان تحبوا نرجعوا للتفاصيل نرجعوا. ثانيا حل رابطات حماية الثورة. الناس يظنون أن حماية الثورة هي الرابطة الوطنية لحماية الثورة. أولا ليست هي فقط الرابطة الوطنية لحماية الثورة، هي مجالس ولجان وثوار منتشرون في كل البلاد، وحلهم يعني حل الشعب. من يريد أن يحل إرادة الشعب فليطالب بحل حماية الثورة. نعم ولكن فضلك. ثالثا حل حماية الثورة هي لا يمكن أن تحل إلا إذا أخلت بقانون مرسوم الجمعيات 88، وإلى اليوم لا في بياناتها لا في تصرفاتها قد أخلت بهذا القانون. رابعا كان من الأولى أن نطالب بحل حزب المولوتوف، حزب نداء تونس الذي استعمل المولوتوف أمام مرأى ومسمع من الشعب التونسي الكل، وخزن المولوتوف. وعليكم بالرجوع للندوة الصحفية اللي عملناها أمس، وفيها شهادة حية من تطاوين السيد الذي رأى بأم عينيه المولوتوف موجود. لكن أنا ماذا بيا ما يكونش الرسالة متاعي فيها احتقان، الرسالة متاعي هي بالعكس رسالة طمأنة. ليكن هذا اليوم أيها الشعب الكريم يا شعبنا، ليكن هذا اليوم هو يوم احتفال، لأنه ما احتفلناش بالثورة فليكن اليوم 23 أكتوبر هو بداية الاحتفال بالثورة. نعم سي محمد معالج، شكرا لك. كنت معنا مباشرة من ساحة باردو من أمام المجلس الوطني التأسيسي، وين الرابطة التونسية لحماية الثورة قاعدة تنظم فيها التظاهرة الاحتفالية هذه. لكن عربية نحب نعالج الهوني ونقول أن التجمع اللي موجود ليست فقط معناتها للرابطة المساندين للحكومة الانتقالية، ولكن هناك في معناتها على يساري كذلك هناك تجمع يتكون من شباب وفيهم تلامذة معناها وليدات صغيرات قاعدين زاده يحتجوا على الأجواء الاحتفالية اللي قاعدين معناتها تقوم بها الرابطة التونسية لحماية الثورة. هذا أهم ما جد اليوم في ساحة باردو عربية، وفيناكم به. شكرا لك. شكرا لك مفيدة الماجري مباشرة من أمام المجلس الوطني التأسيسي على هذه المشاهد وعلى هذه التفاصيل. نرجع معك سماحة كريشح ونخلي لك لومود لافان في المصافحة هذايا. أنا كي تفرجت في التغطية الراجل يعني يتهجم على حزب نداء تونس. انا راني مع النهضه، راني مع حزب نداء تونس، اما راي تونس مش نتاع انتيل وانتيل، نتاع حد بركه، نتاع الناس الكل. كيفاش باش نعيشوا كلنا من بعضنا؟ انا خوفني وقت كي هو يسب منا والاخرين يسبوا منا، وهذا مولوتوف الاخر سيوفه، الراجل مات تقتل خلى 6 صغار، يعني وين ماشيين بيه؟ يعني ما نجموش نحتفلوا توا يعني. شكرا لك سماحة كريشح نائبة رئيس جمعية صوتي والمختبر الديمقراطي على حضورك ومشاركتك معنا لهذه التغطية الخاصة. شكرا لكم مشاهدينا، موعدنا يتجدد بالضبط بعد 45 دقيقة في مصافحة أخرى لهذه التغطية الخاصة بمرور أول سنة على انتخابات المجلس الوطني التأسيسي.